التالية هم: توسعة مطار محمد الخامس التي تأتي في إطار سياسة مطارات 2030، التي تأتي في إطار توجيهات الملكية السامية لرفع السعة ديال المسافرين في مطارات المملكة من 34 مليون حاليا إلى 80 مليون. مطار محمد الخامس في حلته الجديدة ولوحده سوف ينقل ما يقرب من 45 مليون مسافر من المغرب داخل المغرب إلى باقي دول العالم. الصفقات ديال إنشاء المحطة الجوية الجديدة بالدار البيضاء تعطات تسوية الأرضية اللي وصلت تقدم الأشغال 70%. أشغال بناء المحطة تعطات هذه أسبوعين ب 12 مليار ديال الدرهم من مقاولة مغربية. أشغال بناء مدرج جديد، أشغال بناء برج مراقبة جديد. كل هذه الأشغال من المرتقب أن تنتهي إن شاء الله سنة 2029 لتحتضن مباريات كأس العالم، واللي هو أهم هو ما وراء كأس العالم. شكرا.